أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا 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 عليك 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 ربنا عليك ربنا عليك توكلنا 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 وإليك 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 أنبنا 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 وإليك المصير وإليك المصير وإليك المصير وإليك المصير. ربنا ربنا لا تجعلنا لا تجعلنا ربنا لا تجعلنا ربنا لا تجعلنا فتنة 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 للذين للذين فتنة للذين فتنة للذين كفروا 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 واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا ربنا ربنا واغفر لنا ربنا واغفر لنا ربنا إنك إنك أنت إنك أنت إنك أنت العزيز الحكيم العزيز الحكيم عزيز الحكيم عزيز الحكيم عزيز الحكيم عزيز الحكيم. لقد كان لقد كان لقد كان لقد كان لكم لكم لقد كان لكم لقد كان لكم فيهم فيهم لقد كان لكم لقد كان لكم فيهم فيهم أسوة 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 حسنة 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 أسوة أسوة حسنة حسنة لمن كان لمن كان لمن كان يرجو الله يرجو الله يرجو الله يرجو الله واليوم الآخر واليوم الآخر واليوم الآخر واليوم الآخر. ومن يتولى ومن يتولى ومن يتولى ومن يتولى فإن الله فإن الله فإن الله فإن الله هو الغني الحميد هو الغني الحميد هو الغني الحميد هو الغني الحميد. عسى الله عسى الله عسى الله عسى الله أن يجعل أن يجعل أن يجعل أن يجعل بينكم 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 وبين الذين وبين الذين وبين الذين وبين الذين عاديتم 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 منهم مودة منهم مودة عاديتم منهم مودة عاديتم منهم مودة
عاديتم منهم مودة عاديتم